ما تحضرليش تاني خالص، ما تخش مدرسه تاني. يلا عمر زين واصل المصاريف معاك. عمر زين عمرو يوسف تخش المدرسه لما تدفع المصاريف. فارس محمد الحسيني تخش المدرسه لما تدفع المصاريف. يلا يا حبيبي. كريم محمد عبد الواحد نفس الكلام، تخش المدرسه لما تدفع المصاريف يا حبيبي. الباقيين الاسامي دي اللي عندك دي يسقطوا في التقييم اللي جاي. كلام واحد، الاسامي ديت يسقطوا في التقييم اللي جاي، يخشوا فرصه ثانيه برنامج علاجي. يلا امشي يا ابن العرس، انت وهو مش حاسس اهو. يلا دول تسقطيهم في التقييم الجاي، دول تسقطيهم في التقييم الجاي. يعني انا لو شاطره ومجتهده وما معيش فلوس ادفع المصاريف، حضرتك هتسقطني؟ يعني اللي ما معهوش فلوس ما يتعلمش؟ طيب بدل ما تحرج العيال وتجيبهم وتطلعهم وتقول لهم هاتوا المصاريف، فاكيد عملت كده مره واثنين وثلاثه. طالما ما جابوش فلوس يبقى ما معهمش. طب اطلب قابل اهاليهم. وبعدين ده لفظ يقولوا تربوي فاضل في الشارع، امال لما يتقفل عليكم فصل بتقول ايه؟ وبعدين الالفاظ دي يقولوها اتنين بلطجيه مع بعض في الشارع، ما يقولهاش مربي فاضل ابدا ابدا. وبعدين لو الاسره بتعلمهم حاجه في البيت فحضرتك كده بتبوظها. وبعدين في واحده كانت في الكومنتات بتعلق على الفيديو ده وبتقول انا كان عندي عيال قليله الادب وكنت بعلمهم يقفوا زي الالف بالخرطوم. كانت بتعلمهم بالخرطوم، يعني كمان بيطلعوا مش بس قلالات الادب، ده بيطلعوا ضعاف الشخصيه. لما تبقى تخلي العيل جبان وضعيف الشخصيه، ده مستني منه ايه؟ مستني منه يتعلم منك ايه؟ وزاره التربيه والتعليم وزاره محترمه، واكيد هتاخد معاك موقف، وان شاء الله ما نشوفش وشك تاني، لا انت ولا اللي بتمسك الخرطوم.